يروى أن الرجل تاجر دمشقي ما كان يخسر أبدا، وفي جلسة مع أصدقائه قال لهم: يا جماعة الخير، من يوم دخلت للتجارة وبديت أتاجر ما خسرت أبدا أبدا. قالوا له: معقول؟ يقولوا له أصحابه: معقول؟ قال: والله هذا اللي حاصل، من يوم عرفت نفسي وأنا ما خسرت. قالوا: طيب نتحداك؟ قال: تحدوني. قالوا: نتحداك تبيع تمر في العراق. بلد التمر، أنواع التمر وكميات التمر، فالبضاعة هذه موجودة في العراق، فما ممكن أنه يبيع تمر في العراق. قال لهم: قبلت التحدي. جهز قافلته وراح انطلق هو وغلمانه إلى بغداد. وهو في الطريق قبل ما يوصل بغداد في الصحراء شاف الناس طالعين بكثرة في الصحراء. قال لهم: يا جماعة وش فيكم؟ وش الموضوع؟ قالوا له أنه الخليفة رج في نزهة هو وأهله، وأن بنته فقدت عقدها، وأنه الخليفة قال اللي يلقى العقد له مني جائزة عظيمة، مكافأة جزيلة كبيرة. فحنا طلعنا ندور هذا العقد. يقول: طيب خير إن شاء الله. يقولوا أثناء ما هو على هذا الحال شاف ناس بيروحون. قال لهم: وش فيكم؟ ليش بتتركون البحث؟ قالوا: احنا جينا وما معنا طعام ولا معنا أكل، فبنروح نتزود ونرجع. قال: أنا عندي تمر إذا تبون تشترون. قالوا: تريحنا، عندك تمر؟ قال: عندي تمر. ثم باعهم التمر بمكسب كبير. استغربوا منه الناس، تاجر جاي من دمشق جايب معه تمر. فوصلوا الخبر للخليفة. الخليفة طلع هو وجنوده ومع حاشيته حتى وصلوا عند الناس وهم يدورون، لأنه بنته متأثرة جدا في موضوع العقد وتبغى العقد لأنه غالي عليها مرة وله ذكريات. ثم لما وصل قال: جيبوا لي هذا التاجر الدمشقي. جابوه. قال له: أنت رجل من دمشق؟ قال: نعم أنا من دمشق. قال: جاي تبيع تمر في العراق؟ قال: نعم طال عمرك. الله سبحانه وتعالى ما ابتلاني بخسارة أبدا من يوم عرفت التجارة، وأصحابي تحدوني إني أجي للعراق وأبيع التمر وأكسب فيه، وهذا فضل الله سبحانه وتعالى، بعت وكسبت. قال: طيب وش قصة هذا؟ وانت ليش ما تخسر؟ قال: أنا أعلمك طال عمرك. أنا ولدت يتيم الأب، ولما وصل عمري 5-6 سنوات كنت أعمل وأروح أشتغل بما أستطيع حتى أساعد أمي. لما وصل عمري 20 سنة كانت كبيرة في السن لأنها جابتني على كبر. أمي كانت مريضة وكانت على فراش الموت، فرفعت يديها وقالت: يا ولد، يا رب إنك تسخر له، وإنك توفقه، وإنك ما توريه خسارة، وإنك تجعل التراب بيده ذهب، وإنك تزوجه بنات الملوك والسلاطين. أنا طال عمرك من ذاك اليوم وأنا شفت الأرض هذه، شفت التراب هذا ثم مد يده للتراب. قال: شفت التراب هذا طال عمرك؟ لو أمسك كذا يطلع بيدي ذهب. ثم مسك التراب ورفعه وإذا العقد بيده. فقال: وش هذا؟ فقال الخليفة: هذا عقد بنتي. أنا الله العلي العظيم، ما دعاء أمك الصالحة هذه يا الله تحقق، ما بقى إلا أن يتحقق دعوتها لك أنك تتزوج، وأنا يا ولدي أبى أزوجك بنتي، واستأذنك إني باخذ شورها وإذنها. وفعلا شاوروا البنت وعرضوا لها أخلاق هذا الشاب الدمشقي، فوافقت عليه وتزوج من بنت الخليفة، وتحقق دعاء أمه: يا رب إنك توفقه ولا توريه خسارة، وإنك تجعل التراب بيده ذهب، وإنك تزوجه بنات الملوك والسلاطين.